الله على سيدنا ونبينا محمد المصطفى الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. توكلت على الحي الذي لا يموت وقول الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا قد هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق جزى الله عنا سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم أفضلنا وأهله جزى الله عنا سيدنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم أفضل ما هو أهله رضي الله عنا سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم أفضل ما هو أهله ربنا لا تزغ قلوبنا إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا رحمة إنك أنت الوهاب. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله ولا في السماء وهو السميع العليم. سبحان ربي العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربي العظيم وبحمده ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو بديع السماوات والأرض وما بينهما من جميع ظلم وظلم وما نفسي وأتوب إلي. أستغفر الله العظيم الذي لا إله
شهدته على نفسي وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو بديع السماوات والأرض وما بينهما من جميع ظلمي وظلمي وما شهدته على نفسي وأتوب إليه. والعزيز ذو الجلال لا إله إلا الله. والعزيز ذو الجلال لا إله إلا الله. والحكيم ذو الجمال لا إله إلا الله. والحكيم ذو الجمال لا إله إلا الله. والكبير ذو الكمال الكبير ذو الكمال لا إله إلا الله. القريب ذو الإكرام لا إله إلا الله. القريب ذو الإكرام لا إله إلا الله. والموجب ذو الإحسان لا إله إلا الله. والموجب ذو الإحسان لا إله إلا الله. والرؤوف ذو الإنعام لا إله إلا الله. والرؤوف ذو الإنعام محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله. سبحان الدائم لا يزول. سبحان الدائم لا يزول. سبحان الباقي لا يفنى. سبحان الباقي لا يفنى. سبحان الله مولانا. سبحان الله مولانا. إلهنا جل وعلا. إلهنا جل وعلا. إلهنا نعم المولى. إلهنا نعم النصير. إلهنا نعم النصير. إلهنا نعم القدير. إلهنا نعم القدير. إلهنا نعم الوكيل. إلهنا نعم الوكيل. إلهنا دائم ربي. حاضر ناظر دائم ربي. حاضر ناظر دائم ربي. حاضر ناظر دائم ربي. جل الواحد القهار عاد الشبه والنظر. جل الموصوف بالكمال والميتان. جل العزيز المحيي عزب يكف العقول. جل الموصول القديم عظيم الضرب والتقى. قال الله وحده ولا شريك معه. ولا أوجاد الموجودات لا يعبد إلا الله. وأوجاد الموجودات لا يعبد إلا الله. نعم المولى واجبون والمخلوق جائزون. نعم المولى قادمون والمخلوق حديثون. المولى جليل في قلوب العارفين. نعم المولى جليل في قلوب العارفين. جل المولى جليل عند محمد المرسلين. الاختصاص في المكان سبحانه عظيم. الاختصاص في المكان عن صفات المخلوقات. قال الله مولانا اقل الزمن المكان. اقل الزمن محدث. المكان محدث. اقل الزمن مفتقر. القديم الغني. جل الله مولانا. جل الله مولانا. جل الله مولانا. جل الله مولانا. عز الله مولانا. فهذه المعرفة لا يسع جهلها. فعليكم بالتوحيد إنه واجب. ولا يعذر المكلف بجهله بالتوحيد. التوحيد دين الله ليس في ذا إشكال. الجاهل بالتوحيد يصاب بالإيمان. ألا يصاب بالإيمان ولو كان عالما. ألا يصاب بالإيمان ولو كان عبدا. من لم يصاب بالإيمان لا يصاب بالأمان. أسعار الله لنا أن يعلي جلنا. فإنه قادر أن يعطينا سؤالنا. أيستجب لمن دعا سبحانه مولانا. يا قريب يا مجيب استجب عنا بفضله. أو احنا عبيد الخائفين يا رحيم. أو احنا عبيد الطامعين في فضلك يا رحيم. يا
واضح يا زوال يا حزيز يا الله الله مولانا أنت الوحيد الأحد الله الله مولانا أنت الفرد الصمد الله الله مولانا أنت الموجود المعبود يا ملك يا قدوس يا عزيز يا صبار صبار قدوس عزيز صبار قديم وإله عظيم ملك قدير وإله عظيم وحيد القهار وإله عظيم عليم شهيد وإله عظيم خبير بصير وإله عظيم سميع بصير وإله عظيم لطيف خبير وإله عظيم جليل جليل وإله عظيم عظيم سرعنا حضير سبحانه مولانا معنا حضير وبالعلم المحيط معنا حضير وبالعلم القديم معنا حضير وبالسمع القديم معنا حضير وبالبصر القديم معنا حضير وبالقدرات القديمة معنا حضير وبالجمع رسول الله معنا حضير بالبيانات القديمة معنا حضير وفي جميع الأسماء سبحانه مولانا لا يحل في القلوب سبحان العلي العظيم سبحان العلي الكبير سبحان الجليل الجميل سبحان الحميد الكبير سبحان الحميد المجيد سبحان الغفور الشكور اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على نبينا المبشر اللهم صل على شفيعنا في المحشر اللهم صل على خير الورى اجمعين الصلاه والسلام على زين المرسلين والصلاه والسلام على صاحب المعراج الصلاه والسلام على راكب البراق الصلاه والسلام والصلاة والسلام على الستاح الجنان والصلاة والسلام على مجاب البيان الصلاة والسلام على الصادق الأمين الصلاة والسلام على البشير النذير الصلاة والسلام على السراج المنير الصلاة والسلام على حبيب الرحمن والسلام وعلى الخاطر احمد الصلاة والسلام وعلى النبي الحاضر الصلاة والسلام وعلى النبي المقصود النبي المرسل من بلد لنا والمخصوص بالعلوم الذي بياتي والمخصوص بالعرفان الذي هدايا الله لنا أضعف الصحابة صدق الفقه وتبع الصحابة وتبع التابعين وتبع الصحابة وتبع التابعين وتبع التابعين وجميع المؤمنين من أهل المجد والتعظيم رضي الله عنهم أهل الحب والشوق رضي الله عنهم أهل النور والسر رضي الله عنهم أهل الصفا والوفا رضي الله عنهم وعن سادات الشرفاء أو الأولياء خلفاء رضي الله عنهم رضي الله عنهم رضي الله عنهم ثم نختم بالسلام على النبي العظيم ثم نختم بالسلام على النبي الكريم ثم نختم بالسلام على النبي الحبيب ثم نختم بالسلام على النبي الشفيع أبرز يا إله العالمين يا إله أبرز يا إله العالمين يا إله أبرسيوس يا إله على تحضر يا إله أبرسيوس يا إله على تحضر يا إله وإلى المشرق يا إله وإلى المغرب يا إله وإلى الجنة يا إله وإلى البحر يا إله وإلى الشوق يا إله وإلى القبلة يا إله وإلى السماء يا إله وإلى الأرض يا إله وإلى العرش يا إله وإلى الكرسي يا إله يا إله أو الأولياء يا إله ولا إدريس يا إله ابن إدريس يا إله عبد القادر يا إله أو الحبشي يا إله أو الأورق
فكم يا إله كل شيء يا إله أو السوري يا إله سيدي أول يا إله أو المصري يا إله سيدي معروف يا إله وما يزيد يا إله سيدي السعيد يا إله أو السوري يا إله عبد السلام يا إلهي أبو سلام يا إله أو الشامي يا إله والغزالي يا إله أبا بكر يا إله وأبو يعزى يا إله أبو شعيب يا إله أبو يا إله أبو داود يا إله أبو بكر يا إله أبو محمد يا إله سيدي محمد يا إله سيدي أحمد يا إله سيدي محمد يا إله أبو مهدي يا إله أبو مهدي يا إله سيدي الحرم يا إله لعبة الخيار يا إله سيدي محمد يا إله سيدي محمد بن سليمان جازوني شايل فرسانس يا إله على صدى يا إله فرسانس يا إله على صدى يا إله يا إله يا إله يا إله يا إله يا إله يا يا إله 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 استعن بي يا إله أنتك يا الله تفكر بي يا الله آمين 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 رب العالمين اللهم آمين يا رحيم فارحمنا والوالدين فاعفو عنا يا كريم ببركة الصالحين ببركة الصالحين الأنبياء والمرسلين عبادك واقفون عبادك واقفون غفرانك يا كريم يا أحمد يا رحيم وارزقنا احسن اليقين ثبتنا يا مولانا عند سؤال الملكين نجينا يا مولانا او الظالمين وانصرنا يا مولانا على القوم الكافرين وارحمنا يا مولانا وارحم والدينا وارحم موتانا وارحم شيوخنا وارحم من علمنا وارحم بفضلك جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم واجب علينا إنك أنت التواب الرحيم إنك أنت الجواد الكريم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربنا بعزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله اللهم اغفر لنا اللهم من
المحاسبه سبحان الله سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك عامل تسر واغفر شيخ خليفه انه لا يفلتوها الا سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك عامل تسر واغفر شيخ خليفه انه لا يفلتوها الا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عبد الله القائم بحق الله لا قهر إلا فضل الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عبد الله القائم بحق الله وسلام على المرسلين رب العالمين ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حمله على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا كما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.